وسبريميت المستقبل في بلاد اللي ما توصل واعرة وما ترضيش الكل، بلاد البياسة وتصور. يدي انا ما عندي معها حتى شيء و bon انا مانيش باش راهو ما فما حتى شيء، فما عباد وفما دخلوا كلامات وكذا، انا ما عنديش الريق هذاك وكذا. وصلتني برشا حاجات ونجموا كنا رانا مع بعضنا، انا ما قدرتش ولا جبت فيه ولا هو عمل لي شركة وانا كذا، زوز خدمنا مع بعضنا، هو تعرف بي انا وانا تعرف بيه هو، ماشي الحكاية كيك، ما عندي معها حتى شيء. تو انا نمشي مثلا نمشي هبط لي موزيكا، انا نكتب وحدي موزيكا نختاروها مع بعضنا، هاكا اللي اختارناها مع بعضنا ونلحنوها مع بعضنا ونعملوها، هاكم جوهم بيه. فما موزيكا مثلا تركب لي انت مثلا تقول لي ال instru هذا free ومش نركبوا عليه الغنية هذيك وكذاك، وعامل chaîne YouTube خاصوا لي برشا غنيات. خويا تدوم الحد راهي الدنيا ذي وما عملناش المليارات والحمد لله نعيشوا بالباهي صحيح كذا. انا تعبت انت تعبت خدمت على روحك، انت ربي وجهك خير وانا ربي وجهني خير، والقلب مفتوح راهو لليوم للغدوه ولا من بعد غدوه للوقت تحب انت، راه ما عندي حتى قلق بالنسبة لي. مشى مرة سهريه خذا فلوس، قال لهم اني بعثوا لي فلوس، عطاو الفلوس وانا قاعد في بلاصة اخرى، عطاو الفلوس هز الفلوس سكر التليفون وطاو مسكر التليفون ولا كونتاكتيني مشى على روحه وما فما حتى مشكلة يوم بعد. وعلى فكرة ريت ال boîte اللي خذا فيها الفلوس ومشى، مشيت خدمت له السيد هذايا نقول له مش مشكل صار كذا bon خدمته صار مزيانه معبيه مريقله فهمني وفرحت وعادي ما قلقتش، روحت زيد كرهتي وروحت على روحي ما فما حتى مشكل. قال انا قام نتجرب ما فماش قطوس يستضر بينا، هذه حاجة. ثاني حاجة احنا في الوضع نتاعنا توا جيت في وضعنا كل واحد كيفاش يخمم. انا ما ساعدنيش نعمل groupe وانا واقف على الخدمة، يمكن باش تخلصهم انت ال groupe هذا صحيح ولا لا؟ manager باش تخلص، انا كيفاش نعمل manager وانا باش يصبر عليك هذا باش يقعد تابع، هذا باش يصبر عليك لازمك تخلص مش جايب فلوس. manager انت باش تقول له ها كورونا ها ما نعرف شنو ما نعرف شنو، انت لازمك تخلص لازمك تقف معاه. كيفاش انا تو في ال période هذه نعمل manager و groupe وما نعرف شنو ولاهين وعليه زيد، يعني تنجم تخدموا انت الشيء هذاك والله باش تقوى خدمة ولا في سيف ولا كذا مش مشكل، اما كي يزيد شوف يزيد. ان شاء الله كاتب برشا غنايات ان شاء الله تنهبطهم، ركز روحي بالكبير، عندي واحدة قلت غدوه تهبط ان شاء الله فهمني، عندي غنايات اخرين كاتبهم مزيانين كلام مزيان برشا فهمني، وبحاول الله باش يستمتعوا بهم وطاو يهبطوا، بحاول الله ما عادش نبطل عليهم. صحيح انا بخلت شوية زاد تيل حتى في الجو تحسها فهمني، مش كي باش تخدم وتهبط حتى تهبط على الغنية ما عادش يسمع برشا، حتى الفياتك تشوف لهم مهما تكون الغنية، ما واحد ما عندوش مخ بالطول باش يسمع غنية ولا باش يحط غنية ولا باش يا حسرة على كلمات المزيانين. ان شاء الله ترجع ان شاء الله بحول الله، وبحول الله باش ترجع السيك سنة ان شاء الله. يحبوني برشا في الجزائر، في ليبيا فهمني، المغرب، عباد تعيش برا زاد نوجه لهم كل تحية فهمني، فما عباد تعيش في l'Europe زاد يحبوني برشا يبعثولي فهمني، يحبوا غناية. جمهوري العزيز نحبهم برشا بالطبيعة وما يعرف الشيء هذا، وان شاء الله ما نهبطوا حاجة كان ما نبدو وازنينها بالكدا بالكدا فهمني، وكلام مزيان ونغنيو على وانتم تعرفوني خاطر كيفاش نغني كان على حاجة نعيشها انا، نعيش عادي فهمني، ما نجمش نعمل. فما مواضيع المواضيع كل شبه بعضها، اما انت لازمك تعرف كيفاش تخدم الموضوع، باش تغني sentimental، باش تغني على كذا، على الحب، على الحرقة، على هذاك هذاك، اما كل واحد كيفاش يتناولوا الموضوع نتاعو، فما اللي يوصلوا صحيح وفما اللي ما يعرفش يوصلوا، كل واحد ان شاء الله ربي يبقى علينا ستر ان شاء الله.